السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا دي وجبة البيضة اهي المهمة جدا للعصافير اللي احنا بنحطها 3 أيام في الأسبوع. آه علشان خاطر طبعا كلنا عارفين فايدة البيض للعصافير. طيب النهاردة بقى جايب ايه؟ هو ادي المورينجا. المورينجا دي اشتريت الحبة دول، اشتريتهم اهو. الحبة دول ب5 جنيه، كتير قوي طبعا، حلوين جدا. ماشي. ادي بمسك رشه بس كده عليهم، زي كانك بتحط نعناع على على الشاي. ماشي، وانت بتحط كده بتفرك جامد قوي اهو. تمام. ادي على البيض، ولا باينين حتى انا بحط ازاي. بص اهو، يعني هما مش هياخدوا بالهم، ما تقولش ده هما مش هياكلوه ولا حاجه اهو. هو انا بحطه بفركه قوي بصوابعي كده اهو. مهم جدا جدا للعصافير. ليه بقى؟ للتخصيب، بيزيد الخصوبه عند الذكر. كمان بيمد العصافير بالكالسيوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم، وفي فيتامين أ وفيتامين ب وفي فيتامين ج. ممتاز جدا جدا المورينجا دي. وعلى فكرة كمان أنا قبل ما اشتريتها كمان أنا سألت، بقول له فيها الحقيقة حقيقي كده؟ قال لي أيوه فيها، بتمد فيها مجموعة من الفيتامينات كبيرة جدا، فيتامين كذا وكذا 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 وكذا، من عند حراز. تمام. ايه، خلطتها بالبيض. تمام. ايه، ونبدأ بقى نقدمها، نقدم الوجبة دي للعصافير. دي كده بيضة، دي كده بيضة واحدة. لما اجي اقدمها بقى مش هقدم بيضه كده كلها لجوز واحد، لا انا هقسمها. يعني ممكن اقسم البيضه ديت على ايه، على جوزين، وممكن على 3 كمان. ما تحطش قدامهم بيض كتير عشان ما يجيلهمش اسهال. في نفس الوقت لما يكون الاكل قدامهم كتير، تمام، بيسيبوه. لكن لما بيلاقوه قليل بينزلوا عليه ويخلصوه كله. بتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، واتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.